Salam alaikum wa rahmatullah. Salut tout le monde, j'espère que vous êtes tous en bonne forme. نتمنى تكونوا كاملين بخير، نتمنى تكونوا باقي مستمرين في لا بريباراسيون ديالكم. ديجا حطينا واحد البرنامج ديال المراجعة للدورة الاستدراكية. هذا البرنامج هذا شفنا فيه واحد المجموعة من الأمور وحنا باقي مواصلين فيه. الوغ اللي غنديرو في هاد الحصة هادي يكون غنواصلو فيه المراجعة ديالنا. غادي يكون امتحان رقم جوج، امتحان جهوي اللي غادي نخدمو اونصومبل. هذا الامتحان هذا ديجا فرتو لكم في لو جروب، بالنسبه للناس الاخرين يقدروا يطلعوا عليه في السيت molfrançais.com. غنخليكم الرابط اللي غيديكم ليه تحت من هاد لا فيديو. يلا على بركه الله. هذا الامتحان هذا امتحان جهوي غير ديال الدوره العاديه ديال 2021 اللي كان في مراكش، يعني كاين فيكم اللي ديجا دار واحد المحاوله مع هذا الامتحان هذا. الوغ اول حاجه كنبداو بها هو النص، ولكن حيت النص ما كيبانش هنايا رضيت انني نشوف معكم النص من هنا لو بي دي اف. اوكي، نحاول نقراو ونفهمو لو ماكسيموم بوسيبل من هاد النص هذا عاد ندوزو لا كيسيون ديالنا. الوغ يقول هنايا دوبوي سون روتور او بيي، يعني منذ عودته يعني للبلاد. شكون على متى ندوي بوشعيب. اوكي، الوغ بوشعيب نيتي بلو طونتي بار لو نور، ما بقاش يعني مبقاش كيغويه الشمال، يعني كان في الشمال ورجع لفين للبلاد، لفين لو سود في الجنوب، ما بقاش كيغوي هداك الشمال. Il ne voyageait plus que pour se rendre à tel ou tel موسم annuel comme celui de Sidi Ahmed ou Moussa. Alors قال لك ما كانش تيسافر، مبقاش كيسافر الا باش انه يمشي لشي موسم، شي موسم شي موسم من المواسم اللي كيكونوا اللي كتكون سنويه، بحال هذاك الموسم ديال سيدي احمد وموسى. اوكي، et il ne ratait jamais le souk hebdomadaire، ما كيفوتش عليه هذاك السوق الاسبوعي. يعني بين الامور اللي كنبينو بها لي تراديسيون ديال هاد الناس اللي كاينين في هاد لو سود دو ماروك. اوكي، التقاليد ديال الناس ديال جنوب المغرب. و الالي اللي كيمشي ليه ادودان تو لي ميركودي، اللي كيمشي ليه فوق من الدرد الاحمر ديالو كل كل اربعاء. مزيان، يعني معلومات هنايا عرفنا بأن السوق راه أسبوعي وكل أربعاء، وعرفنا حتى الوسيلة التنقل ديالو، يعني كل أمور كتعكس لينا قلنا الحياة التقليدية والبسيطة ديال هاد الناس هادو. ألوغ أنان تيميد، يعني واحد الحمار اللي كان خجول، إي بيان ميو تخيتي كو لي بودي، وهو قلنا المعاملة ديالو أحسن، يعني تتعامل بواحد الطريقة أحسن من هادوك الحمير الآخرين ديال لا ريجيون ديال المنطقة. اوكي، الوغ il n'était jamais puni، ما عمرو تعرض للعقاب، ما عمرو تعاقب. son maître السيد ديالو شكون هو بوشعيب. il tenait يعني كياخدو كوم ان enfant، الوغ كيعتبرو بحال شي طفل، بحال شي ابن ولا شي حاجه بحال هكا. il le disait crûment aux persécuteurs des bêtes، وكيقول هاد الشي هذا اوكي لمن هادوك اللي كيعذبوا اولا ما كيعاملوش مزيان البهائم ديالهم. اوكي، الوغ سو جونتي اكيدي، هاد المركوب يعني هاد الدابه هادي اللي هو ظريف، ونامبوزي aux autres ânes، يعني كيفرض هادشي هذا على الحمير الاخرين. qu'il savait mettre au pas، يعني كيعرف انه يبزز mettre au pas، يعني ملي كتبزز على شي واحد يقوم بالواجب ديالو. اوكي، si nécessaire الا كان ضروري durant les battages de juin lors desquels on assistait à des bagarres. alors امتى هادشي هذا ملي تيكون ضروري؟ خلال لي باتاج يعني مور الموسم د الحصاد تيكون الدرس. يلاه هذاك الموسم الوقيته ديال الدرس علاش تندويو هنايا. اوكي، هذا هو الزمان اللي كندويو عليه هنايا، تيكون في جوان يعني في شهر يونيو، واللي فيه يعني في هذيك الوقيته اون اسيستي ا دي باغار، يعني كيحضروا لدي باغار، يعني دابزه. اوكي، ضربه كتكون ميمورابل بين شكون وشكون اونتر انيمو روندو، يعني بين حيوانات. غادي نعرفوا بلي هذوك الحيوانات اللي كيستعملوا في الدرس تو سامبلومون. الوغ روندو فو يعني اللي كتحماق. اوكي، مناش باغ لي غروس شالور، يعني سواء من هذيك الحرارة المفرطة اللي كتكون ديك الساعة لأن هادشي تيكون في الصيف، ou par le rut que favorisait le nombre أو لا
بهذيك الغريزة اللي كتبان، هذيك الغريزة الجنسية اللي كتبان عند هاد الدواب هادو. اوكي، غنعاود الفكرة باش نوضحها. هاد الغريزة هادي ولا هاد الفترة هادي ديال اللي كتبان في الغريزة ديال هاد الجنسية ديال هاد الحيوانات، أو لا حتى هاديك الحرارة اللي تكون مفرطة، هي اللي كتكون سبب قلنا في هاد لي باكار، في هاد المندابزات ديال هاد الحيوانات. الوغ بوشعيب ايتي ان فان ليتري. بوشعيب كان واحد السيد اللي قاري مزيان. اوكي. Il possédait des vieux manuscrits relatifs à la région. الوغ كان تيمتلك مخطوطات اللي هي قديمة واللي كتعلق بالمنطقة مزيان. Et bien d'autres grimoires inaccessibles à l'homme ordinaire. وحتى كتب وحدين اخرين اللي مكتوبين يعني فيهم شي حاجة اللي ماشي اي واحد يقدر يقراها، وما غاديش تكون في المتناول قلنا ديال شي شخص اللي هو عادي. Il fréquentait assidûment la mosquée. alors كيمشي كيتردد على الجامع المسجد. ne ratait pas une seule prière وما كانش كيفوت عليه شي صلاة. Il était aux yeux de tous un croyant exemplaire qui devrait nécessairement avoir ou bien trouver sa place au paradis. بالنسبة يعني في عينين الناس كاملين هذا واحد السيد اللي هو مؤمن. اوكي، وماشي غير مؤمن ولكن قدوة أيضا اكزومبلير، نموذج ولا شي حاجة هكا اللي خاصو نيسيسيرمون هذا ضروري ما يلقى بلاصتو في الجنة كيف هما تيقولوا. اوكي. Alors, il tenait la comptabilité de la mosquée sur un cahier d'écolier vert. وهو اللي كان شاد الحساب، وكيدير الحساب يعني ديال الجامع وكيديرو في واحد الكناش خضر مزيان. الوغ لي بيان دو لا موسكي يعني اي حاجه كتجي لا موسكي لي بيان يعني هادوك الاموال ديال لا موسكي سامبلومون. اوكي، اسافوار لي ريكولت من بينهم هادوك الغلات ولا الغله. الي وفقيه اون اكزرسيس كيمشيو للفقيه، ولكن شنو تيمشي للفقيه ما خصناش نساو هاد لي بيان هادو من بينهم هاد الغلات. اوكي، ولا هاد الغله هادي تمشي قلنا للفقيه كي اون ايتي لو ليجيتيم بروبريتير اللي هو نورمالمون المالك ولا الشرعي ولا شي حاجه بحال هكا على كوميونيتي دو سومي لابوغي اتسيتيرا. الوغ شكون اللي غادي حيت ندويو هنا على الغله، شكون اللي غادي يزرع اصلا، شكون اللي غادي يحرث، شكون اللي غيدير، شكون اللي يحصاد الى اخره، شكون هي الجماعه تو سامبلومون لا كوميونيتي مزيان. tout revenait à l'imam en temps voulu. alors هاد الامام هذا كلشي كيعود ليه، كلشي كيرجع ليه في الوقيته اللي بغا. اوكي. alors بوشعيب ندويو عاوتاني على بوشعيب qui était un anaflus. ça veut dire هو لو بوليسيي. الا جينا لهنا غنلقاو هو لو بوليسيي دو فيلاج. اوكي، هو البوليسيي ديال الفيلاج بين قوسين. هادشي مش شحال هذا، نرجعو فين كنا. veiller au grain. alors هو كان تيصار على هاد الغله هادي قلنا rien ne pouvait tromper sa perspicacité. حتى حاجة ما تقدر أنها تغلط يعني حيت هو كان واحد السيد اللي فاهم وواعي إتسيتيرا. أوكي. ألوغ il était l'écrivain public par excellence. كان هو الكاتب العمومي اللي بامتياز. il rédigeait des lettres ou bien les lettres qu'on envoyait aux siens par le truchement d'un voyageur. ألوغ كان هو اللي تيكتب تيحرى دوك الرسائل تيكتبهم اللي كيصيفطو الناس الآخرين ولكن من طرف الوساطة أو بواسطة شكون واحد لو فواياجور، واحد المسافر بلوتو كو بار لا بوست. ما كيصيفطهمش بالبوسطة ولكن تيصيفطهم مع شي واحد مسافر وكيوصل مع داكشي. اوكي. il expliquait les réponses et donnait des conseils aux indécis. alors كان تيعطي كان تيفسر بعدا الإجابات. مثلا ملي كتجي إجابات كيردوا مثلا على ديك الرسالة هو تيقرا عليهم وتيقول شنو فيها، وعاد يدوني دي كونساي قلنا aux indécis يعني هادوك اللي باقي ما خداوش قرار، ما تاخدوش شي قرار يعني مترددين تعطيهم نصائح وتوجيهات. alors il vivait comme il l'entendait après les vagabondages de jeunesse. alors كان تيعيش كيف ما كان تسمع هادشي هذا مورا لي فاغابونداج. لي فاغابونداج فدير فاش كان مجلوق لقيتها فاش كان باقي شاب تجلويق والتسكع etc. dont il évitait de parler اللي كيتفادى انه يهضر عليه. c'est bon. alors le souvenir de cette existence d'errance et de danger avait fini par déserter sa mémoire. تيقول هنا الكاتب حد الذكرى هذه ديال هادشي هذا ديال التسكع والتجلويق وهذا والمخاطر، هادشي كله هو سالا بالنسبه ليه يعني ملي خرج من الذاكره ديالو. d'aucuns murmuraient qu'elle avait été en prison dans le nord.
يعني ولكن كاين اللي تيقول بأنه كان في الحبس، كان في السجن في الشمال. يعني العبارة تقالت il a fait de la tôle، يعني كان في الحبس، دوز الحبس. اوكي. Ce gaillard devenu un saint dans sa vieillesse، وهاد السيد هذا الفاهم الواعي etc، واللي ولا شخص اللي هو صالح ولا ولي etc، ولكن فاش امتى في الشيخوخة ديالو dans sa vieillesse. اوكي. Alors disait-il، كانوا تيقولوا elle a même été soldat quelque part، راه كان ميم كان جندي في شي بلاصة. ajouter les plus finaux، وتيقولوا هادوك اللي أكثر مكرا تنقولوا. Si c'est ça إلا كان هادشي هذا que vous appelez faire de la tôle، اللي كان هادشي هذا اللي كتقولوا عليه السجن. اوكي. mais elle a déserté car elle a trouvé، لكنه هرب. déserté ديجا شرحنا المهم déserté، قلنا ملي كتهرب من شي واجب. مثلا هنايا قلنا هما تيقولوا كان سولدا كان جندي، الوغ تيقول هذا ولا تيقولوا هادو بأنه هرب، يعني بقى جندي هرب من الجيش. car elle trouvait ce métier pénible، تلقى هاد لو ميتي دا pénible et dangereux، تلقى خايب وخطير هاد المهنة هادي. rien de tout cela n'était tout à fait juste، حتى حاجة من هادشي هذا ما كانش صحيحة. seul le vieux بوشعيب، بوشعيب هاد العجوز بوشعيب هو بوحدو اوكي détenait le secret de la jeunesse ou bien de sa jeunesse en fille، بوحدو اللي هو شاد هذاك السر اللي شاد، يعني ما واخدو من عنده حتى واحد ما تيعرفو. الوغ اللي شاد هاد السر هذا ديال هذاك الشباب، فترة الشباب اللي هربات عليه اللي مشات. الوغ حتى لهنايا كاين لو تكست ديالنا. اوكي. انا تنحبس لو تكست ديالنا اللي عندنا قلنا هاد ليكزامان. الوغ ندوزو لأول حاجة، ندوزو ليتود دو تكست. Et alors عندنا هنا ان طابلو دو 4 كولون، 4 ديال الخانات. غادي نحاولوا نجاوبوا على هاد العناصر هادو. تو دابور عندنا هنا لو تيتر دو لوفر، يعني العنوان ديال المؤلف، وحنا عارفين هنايا اش مؤلف عندنا من خلال الاحداث، من خلال الشخصيات، وشنو عندنا تما في داك النص. الوغ اللي داوين عليه هنايا سي الوغ il était une fois un vieux couple heureux. هذا هو لو تيتر ديالنا. نحاول نقادو في الكاس ديالو. مزيان. غنجيو دابا لو برينون اي لو نوم دو لوتور، يعني لو برينون هو الاسم الشخصي، لو نوم هو الاسم العائلي ولا النسب. غادي نعطيو السمية والكنية. حنا عارفين سميتو سي محمد، محمد، والكنية سي خير الدين. هذا هو السيد اللي كاتب لينا هاد المؤلف. لو جونغ ليترار ديال لوفر، هاد لوغ قلنا داخل في الأدب المغاربي بتعبير فرنسي. الوغ سي ان رومون مغربان، رواية مغاربية. اوكي. سي ان رومون مغربان، رواية مغاربية. لا دات دو بوبليكاسيون نتمنى متخلطوش فيها. الوغ لا دات دو بوبليكاسيون سي 2002. فرقوا على لا دات ديكريتور ونبان عليها بزاف د المرات. ندوز دابا لا كيسيون نيميرو 2. كنقولو هنا parmi les événements suivants، يعني من بين هاد الأحداث يعني اللي غنقراو هنايا، ان يعني غير واحد، a eu lieu يعني كان من قبل avant. اوكي. سو تكست قبل هاد التكست هذا لوكال، اين واحد فيهم اللي كان قبل هاد التكست هذا. بوشعيب se rend à la mosquée، بوشعيب مشى لا موسكي en compagnie du boucher، مشى مع الجزار pour sacrifier de bœuf، باش يذبحوا قلنا واحد جوج عجوله. اوكي. هادشي ديجا هضرنا عليه من قبل. عندنا بي ان مخزني est venu au village، جا الفيلاج pour chercher des résistants en fuite، باش يقلب على مقاومين في حالة فرار. اوكي. C'est le vieux a parcouru lors de ses voyages le nord et une partie de l'Europe. العجوز يعني جال واحد المجموعة، يعني في خلال السفر ديالو الشمال ومجموعة من البلدان ولا مجموعة من البلايص في أوروبا ولا جزء من أوروبا. اشنو بان لكم؟ اشنو مطلوب منا هنايا؟ غوكوبيي لا بون ريبونس، غنقلو الجواب الصحيح غيكون غير واحد اوكي. اشنو كان قبل من هادشي هذا؟ واش هاد
واش كيقبل؟ لا، مازال هذا حدث باقي جاي، لأنه ما خصكمش تنساو بلي اللي قرينا هاد النص هذا راه في البداية. أوكي، قبل منه يلاه واحد شوية، واحد لابارتي صغيرة اللي قبل منه، أما هذا راه في البداية نورمالمون باقي كنهضرو على هاد الناس هادو شكون. يعني بدينا بعدا هضرنا على الفيلاج، شوية قلنا بين هاد المنازل اللي كاينة في هاد الفيلاج هذا، كاين واحد المنزل اللي ساكن فيه واحد الكوبل، وبدينا كنوصفو وقلنا بوشعيب اش يكون، وعطينا عليه مجموعة من الأمور هنايا، وكيفاش تيعاد محمر وإلى آخره. ألوغ اللي كيهمنا هنايا هو هاد ليفينمون هذا، قلنا بأنه قبل ما نبداو هادشي هذا قلنا بأنه راه كان في أوروبا وكان في لو نور. أوكي، ألوغ لا ريبونس كوريكت هنايا غادي نكتبو سي، غنكتبو هاد لا ريبونس هادي. ألوغ لو فيو ملي تكون تتبان لكم الأمور، ألوغ أ parcouru parcouru lors de de ces voyages le nord قلنا يعني الشمال à une partie de l'Europe. L'Europe avec un E majuscule. مزيان، باش تكون الأمور واضحة. حنا عاودنا غير كتبنا الجواب، ما جبناش من عندنا، ولكن كان محطوط هنايا، عاودنا كتبنا الجواب الصحيح. حنا دابا في لا كيسيون نيميرو 3 كيقول لنا هنايا كومون بوشعيب تخاتيل، كيفاش بوشعيب كان كيعامل صون ان الحمار ديالو، افيك نيغليجونس يعني ما كانش مسوق ليه، كان تينيغليجيه، افيك فيولونس بعنف، ولا افيك جونتياس يعني بلطافة. عاوتاني تيقولوا لنا هنا شنو المطلوب، غوتوني لا بون ريبونس، يعني تعاود تحتفظ غير فقط بلا بون ريبونس للجواب الصحيح، اي جوستيفي لا، وغادي غادي تجوستيفي ولا تبرر هذاك الجواب باغ ان يعني غير واحد لينونسي تيغي دو تاكس، واحد لينونسي اللي غادي تاخد من النص. La première chose avec laquelle on va commencer, on va écrire tout d'abord la réponse correcte. Alors, quand tu t'amènes à une blatafa, je sais le texte. Alors, on va retenir la réponse C. نكتبو C, نكتبو avec gentillesse. مزيان، وغنجيو نعطيو واحد لينونسي من النص، نقلبو عليه في النص، شوف اللي كتبين بأنه كتيعاملو مزيان. نقلبو في النص. ديجا هنا بدينا نعاودو الأحمر، قلنا عندنا تيمي لي بيان ميو تخيتي كو لي بودي دو لا ريجيون. مزيان، il n'était jamais puni، ما عمرو تعاقب. نقدر ناخدو هادي، نقدرو نزيدو مازال. alors son maître il tenait comme un enfant، يعني كان تعاملو كأنه طفل. سي بون، ناخدو هاد العبارة هادي غيكون أحسن. سي بون، ناخد العبارة هادي يكون أحسن. دايما ملي كيطلبو منك واحد الحاجة في النص فاعرف بأنه على الأقل كاينة هاديك الحاجة، يعني كاينة وحدة على الأقل. alors قلنا son maître il tenait comme un enfant. c'est bon. alors هذا هو l'énoncé، يطلبوا منا غير واحد. غنجي دابا لا question numéro 4 اولا لا consigne كتقول لنا repérer dans le texte deux fonctions qu'occupe بوشعيب dans son village. بوشعيب في الفيلاج ديالو كان شاد جوج الوظائف. اوكي، شنو هما بالنسبة لنا في النص؟ كاين جوج د الوظائف غنقلبو عليهم. إلا عقلتو قلنا أولا هو اللي كتيدير الحسابات ديال المسجد، أوكي، هو اللي كيعطي الإمام شنو داكشي اللي خاصو ياخد إلى آخره. وفي نفس الوقت أشنو كيدير؟ قلنا هو الفلوس ديال القرية ولا ديال الفيلاج، يعني بحال قلنا بوليسيي. أوكي، ألوغ إلا مشينا لهنا غنلقاو هاد جوج الحويجات هادو. أوكي، قلنا il tenait la comptabilité. عرفت شنو هي لا comptabilité؟ الوغ دو لا موسكي، نقدرو نقولو كونطابل، هو كونطابل. وعاد قلنا هنايا كي ايتي يعني كان ان فلوس. اوكي، ماشي اللي غادي نكتبو هنايا، يعني جوج ديال لي فونكسيون نكتفيو بهم. الوغ الحاجة الأولى قلنا سيتي ان كونطابل، كونطابل دو لا موسكي الجامع. اوكي، الحاجة الثانية قلنا سي فلوس دو فيلاج. صافي، كتفيها بهادشي هذا.
غندوز دابا la question ou la consigne numéro 5 كتقول لنا relever dans le texte de غادي نجبدو من النص جوج اش deux énoncés qui montrent que Boucheib est très attaché à la religion جوج ديال نقول نسميهم عبارات اولا بلوتو جوج ديال الجمل اللي كيبين لنا بان فريمون هاد بوشعيب هذا كان اتاشي كان مرتبط بهذا الدين اوكي كان متدين الوغ غندوزو نجيو لهنا غنلقاو بان كاين عبارات بحال اش شي حاجه كتبين بانه متدين اوكي سي بون قلنا il fréquentait يعني كان تيتردد assidûment la mosquée كان تيتردد على الجامع كيمشي للجامع ولكن ديما نو غاتي عاوتاني ها هو كلام واحد الكلام نقدر ناخذو كاين كلام واحد اخر ولا جمله واحده اخرى نو غاتي با اون سول بريير ما كيفلت حتى ما كاينش تيفلت حتى صلاه وحده اوكي وعاد نقدر ناخذو عاوتاني هادي il était aux yeux de tous un croyant exemplaire كان في عين الناس كاملين واحد المؤمن اللي هو مثال ولا قدوة شي حاجة بحال هكا مزيان الوغ شنو نطلبو منا هنايا كنظن جوج ديال لي زينونسي نقدر ناخدو هادو الوغ عندنا يفريكونتي وعندنا لو غاتي سي بون هادوما جوج ديال لي زينونسي سي بون الوغ غنحطو هاد لي زينونسي ديالنا الوغ هادو هما لي زينونسي ديالنا عندنا الفريكونتي assidûment la mosquée عندنا لو غاتي با اون سول بريير هادشي اللي كاين باش تكون الامور واضحه ندوز دابا لا كيسيون نيميرو 6 كنقولوا parmi les expressions suivantes من بين هاد العبارات هادو de permettre de rapporter des rumeurs جوج اللي كتمكننا باش اننا نعطيو واحد الكلام ولكن كلام كلام فيه اشاعات اوكي ماشي خبر صحيحه تو سامبلومون الو autour de la jeunesse يعني حول اشاعات حول الشباب ديال بوشعيب يعني مرحلة الشباب ولا فترة الشباب لكن اشنو هما الجوج فقط اللي غادي ناخدو منهم حيت غيقول لنا باغ لا سويت ريكوبيي لي دو بون ريبونس غادي ناخدو هادوك جوج لي ريبونس اللي هما صحاح الو اللي كنقولو il expliquait كان تيفسر بهادي نقدروا نعطيو مثلا واحد الكلام اللي فيه اشاعه دوكان ميرموري كان تحدثوا او كان ميرموري مثلا بغيتي تقول لصاحبك شي حاجه كتقولها ليه في ودنيه ملي كتقولها ليه في ودنيه تقول ميرموري شوشوطي يعني كتهضر بشويه بين كيسمعك هذاك اللي حداك وإلا هضرتي له في ودنيه الوغ il entendait كان تيسمعو اجوتي لو بلو فينون قلنا ديجا دوينا على هادشي هذا قلنا يعني كيزيدو يقولوا هادوك اللي هما اكثر مكر حيت شي وحدين تيقولوا تيضيفوا وحدين اخرين اوكي اللي ديزي يعني كان تيقولوا اشنو بان لكم هنايا الو عندنا تو دابور هذا سي بون الوغ دو كان ميرموري وهادشي هذا راه كان عندنا في التكست ديالنا شرحناه الو دو كان ميرموري دا عندنا في le futur plutôt في l'imparfait وغادي نزيدو aussi une autre réponse غادي تكون هادي ajouter le plus finaux ok ajouter le verbe تا هو في l'imparfait باش تكون الامور واضحه غنجلس معاكم دابا لا كيسيون نيميرو 7 كيقول هنا واحد لينونسي تيقول لنا ان ان تيميد اي بيان ميو تريتي واحد الحمار اللي هو خجول حشمان اوكي كيحشم و تيتعامل ولا كيتم معاملته بطريقه زوينه اوكي تيقول لنا هنايا لا كيسيون quelle est la figure de style utilisée dans cet énoncé employé dans le premier paragraphe في الفقره الاولى كان عندنا هاد لينونسي بلا ما نرجعو كاع تمايا غادي نقدروا نفهموا كلشي من هنا واش l'antithèse واش la répétition واش la périphrase واش la personnification غادي نشرح كل وحده بالزربه وشوف انت شنو بان لك une antithèse ça veut dire ملي كنكون في نفس الجمله في نفس الكلام ولكن كنلوح جوج الكلمات او جوج الافكار اللي متناقضين واخا في نفس الكلام
اوكي. ملي كنقول مثلا تنقول البكا والضحك مثلا في نفس الكلام، ملي كنكون تندوي مثلا على الليل والنهار في نفس الكلام مثلا. اون ريبيتيسيون، لا الوغ لا ريبيتيسيون التكرار بكل بساطة. غتعرف شنو هو التكرار ديال واحد العنصر، يقدر يكون كلمة ولا مجموعة من الكلمات كتتكرر. اون بيريفراز، بيريفراز ملي كنجيب واحد العبارة، اوكي، عوض ما نقول مثلا مراكش كنقول المدينة الحمراء، اولا لا فيل غوج، باش ما نقولوش مراكش. وهي عبارة كنستعملو فيها مجموعة من الكلمات باش نقولو كلمة وحدة، وكلشي عارف بطبيعة الحال. ملي كنقول لا فيل غوج كلشي عارف، يعني ماشي حاجة اللي كنسميها غير أنايا وكتكون معروفة. بحال قلنا باغ إكزومبل الذهب الأسود باش نقصد به لو بترول، أوكي، لوغ نوار. غندوز دابا لا بيرسونيفيكاسيون. المهم ملي كناخدو واحد الصفة، واحد الخاصية إنسانية وكنعطيها لواحد الحيوان أولا واحد الجماد، هنا كندويو على اون بيرسونيفيكاسيون. مزيان. شنو بان لكم هنايا؟ إلا جاوبتي بيرسونيفيكاسيون، إلا عطيتي هاد لا ريبونس هادي راك غادي مزيان. ألوغ بيرسونيفيكاسيون، بيرسونيفيكاسيون غادي نزيدو نوضحو علاش. أنان حمار راه حيوان هذا. ملي كنعطيوه تيميد يعني خجول، الخجل راه مكيكونش عند الحيوان بالنسبة لينا، كيكون عند الإنسان. كنقول واحد الحمار اللي هو خجول، أوتوماتيكمون هنايا كنعطيوه واحد الصفة إنسانية. حتى ملي كنقول تم معاملته مزيان، باقي هادي نقدرو نقولو ماشية معاهم بجوج. ولكن سورتو timide c'est un adjectif normalement, une qualité humaine, ok, qu'on a accordé à un animal. Alors c'est pour ça on a parlé d'une personnification. Ça sera mieux d'ajouter ici une, ok, une personnification. Très bien. Alors on a d'abord la question numéro 8 نقولوا dégager du texte. غادي نجبدو من النص 4 يعني 4 mots appartenant au champ lexical de l'écriture. هنا يطلبوا منا غير الكلمات، بعض الأحيان تيزيدو لك حتى أو إكسبرسيون أو تعابير. حيت بعض المرات غير كلمة وحدة تقدر تبان لك عندها معنى، ولكن بعض المرات يكون عندها جوج كلمات باش يعطيوك واحد المعنى معين، أولا ثلاثة، أولا واحد التعبير معين. أوكي. الوغ قلنا 4 مو غنمشيو نقلبو عليهم في لو شون ليكسيكال، الحقل الدلالي ديال الكتابة ليكريتور. هادشي ساهل. غنزيدو لهنايا باش نشوفو التكست ديالنا. كيما اللي حنا عينينا غنحاول نقدروا نلقاو شي كلمة. ملي تيطلبوا منا 4 هادشي كيعني أنه كاين كثار، يعني الكلمات كاينين كثار. مثلا بان لي هنا مانيسكري مخطوط ولا مخطوطات، اوكي، عندها علاقة بالكتابة نسبا. ملي كنقولوا باغ اكزومبل غريموار، غريموار حتى هي شي حاجة اللي مكتوبة واللي ما كتفهمش من طرف كلشي، اوكي، يكون هذاك الشيء شوية صعيب. ملي كنقولوا باغ اكزومبل غادي نبينوهم بحال هكا باش ما عاودوش يمشيو لينا. اللي قلنا قلنا grimoire قلنا manuscrit. غنمشيو نشوفو d'autres mots. قلنا rédiger يعني كان تيحرر أولا تيكتب، أوكي، سي بون. لا لاتر حتى هي عندها علاقة بالكتابة. هنا عندنا écrivain يعني كاتب، بيبليك كاتب عمومي. شنو مازال نقدرو نكتبو؟ إلا زدنا قلبنا غتكون عندنا ضروري شي حاجة أخرى. مي سي بون ديجا لقينا 5، لقينا 5 مزيانة. نحاولو نكتبو هاد لي مو هادو اللي لقينا. سي بون. قلنا لي مو اللي لقينا. قلنا عندنا rédiger، كوا قلنا مننساش، قلنا lettre رسالة، قلنا أوسي écrivain يعني كاتب. شنو مازال نقلبو على d'autres mots. أوكي عندنا manuscrit. سي بون، manuscrit نزيدو manuscrit.
سي بون مزيان. الوغ عندنا هنايا 4 مود تمنى ما تزيدوش شي حاجة على العدد اللي كيطلبوا منكم. حنا دابا في لا كيسيون نيميرو 9 يقولنا لي جون دو فيلاج بونس كو بوشعيب، السكان ديال الفيلاج كيظنوا بأن بوشعيب بالنسبة ليهم devrait trouver sa place au paradis، خاصو يلقى بلاصتو في الجنة، يعني بين قوسين بحال ضامن بلاصتو في الجنة لأنه بالنسبة لهم تيمشي بزاف للجامع وكيدير بزاف الحويجات اللي هما زوينين. Êtes-vous d'accord avec cette opinion des villageois؟ واش نتا متفق مع هاد الفكرة ديالهم؟ Présentez votre réponse en une ou deux phrases. عطاتنا لا ريبونس ديالك في جملة ولا جوج، راك عارف شنو خصو يكون، يا مع يا ضد، وقول لينا اشنو بان لك. مزيان تو سامبلومون. الوغ بالنسبة لي انايا ماشي ضروري تكون تعطي لوبينيون بحالي انا، تقدر تقول تو سامبلومون بان هاد السيد هذا اولا هاد الناس هادو عندهم الصح ملي كيشوفوا بان ضامن راسو اولا غادي يلقى خصو يلقى بلاصتو في الجنة. لانه كاين واحد الحديث تيقول الرسول صلى الله عليه وسلم اذا شفتوا مثلا واحد الشخص كيرتاد للمساجد، يعني كيمشي بزاف يعني المسجد ما كيفوت الصلاة، فاشهدوا له بالايمان. اوكي، يقدروا نبداو هاد الامور بيناتهم. كاين فيكم اللي يقول العكس، ما كاينش اشكال هنا، ليسونسيال هو تعطي لو بوين دو في ديالك وتزيدوا قلنا تزيدوا ولا تزيدوا لا جوستيفيكاسيون برا. اوكي، غنقول وي. اوكي، اولا علاش قلت حيت هاد السؤال اصلا الجواب ديالو هو اوكي، اولا غنقول جو سوي، غنبدا بلا ماجيسكول وغنقول tout simplement alors je suis d'accord avec les villageois. وغنقول علاش je suis d'accord avec les villageois ou bien les habitants du village car ونكمل le prophète، نقول هادشي اللي عاد دابا قلت. alors le prophète a dit، يعني قال، دير غير دو بوان، تحط الامور بشكل بسيط ونعطي هنايا شنو قال. اوكي، si vous voyez إلا شفتو un homme fréquente fréquenter assidûment la mosquée جامع ولا مسجد virgule. alors شنو غنقولو témoigner يعني فاشهدوا له بالإيمان كيف جا في الحديث. اوكي، de sa foi، تكون الأمور واضحة. alors غادي ندوزو دابا لا كيسيون ولا لا كونسيغ نيميرو 10. يقول لنا هنا بوشعيب évite de parler، بوشعيب كان تيتفادى يهضر de sa jeunesse et détient ses secrets، يهضر على فترة الشباب ديالو وكان تيحفظ الأسرار ديالو ما تيهضرش عليهم. يقول لنا approuvez-vous cette attitude de بوشعيب، شنو بان لك هاد السلوك ديال بوشعيب؟ justifiez votre réponse en une ou deux phrases. بون معروفة شنو غيدار. الوغ شنو غنكتبو هنايا؟ بالنسبة لي انايا وي، هادشي اللي تيدير بوشعيب مزيان. علاش؟ بالنسبة لي انا الشخص خاصو يحفظ هادوك الاسرار ديالو، يحفظ هداك الماضي، هداكشي اللي داز يحفظو، ما يدويش عليه وما يقولوش، خصوصا الا كان خايب، خصوصا الا كان خايب. باقي الا كان شي ماضي يفتخر به الواحد اوكي مزيان، ما كان ماضي خايب من الاحسن بيسكو دخلت في المجاهرات العاطفية الى اخره. اوكي، هنايا كندويو على شي حويجات قلنا قلنا لي طون ديرونس ولا لي طون ديرونس، قلنا يعني ديال فاش كان التجويق وكان فاكابونداج ايتترا، يعني حويجات اللي ربما مزيانينش. داكشي علاش ما غادي يستر وسط الله كيف تنقول. اوكي، هادشي نقدر نقول. يلا بالنسبه ليا غنكتب تو سامبلومون il alors il a raison ou là il a tout à fait raison. ونقول علاش. c'est bon car voilà parce que voilà puisque كيف ما بغيتي car parler
de son passé عشان واحد يدوي على son passé obscur سميو obscur بحال هكا نقولها بهاد العبارة هادي اللي هو مظلم اللي واحد الباسي اللي فيه حوايج خايبين est un péché وراه معصية ديجا وضحت لكم علاش استعملت هاد العبارة هادي اوكي et cause يعني وهو يسبب الشيء هذا كيسبب لينا الوغ هنا عندنا لو فيرب الاولاني هو الثاني هادي سي اون كونجونكسيون و اوكي et cause الوغ شنو كيسبب هادشي هذا irrespect يعني عدم الاحترام وعدم التقدير دي زوطخ ديال الآخرين مزيان سامبلومون ملي كتعاود حاجة خايبة عليك نتا بيتيت أكثر الناس متبقاش تحترمك وحنا عارفين سي كالبوشي بعدا واحد الشخص اللي ريسبكتيو في هاد البلاصة فين كاين في هاد لو فيلاج هذا تتبقى لنا آخر حاجة هي لا برودكسيون إكريت غنشرحوها السوجي ديالها تيقول لي جون دوجوردي نو ريسبكت بلو الشباب ديال اليوم مبقاوش كيحترموا لي تراديسيون انسيسترال مبقاوش تيحترموا التقاليد يعني ديال الاسلاف ابروفيفو سيت افيرماسيون واش متفق مع هاد الفكره هادي يعني اشنو غتناقش هنايا نتمنى ما تغلطش لان هادشي تيوقع لكم ما تناقش لي الفكره ديال واش خاصنا نحترموا لي تراديسيون واش ما خصناش نحترموهم لا ماشي اش لا نناقشوا الفكره ديال واش النيت بصح الشباب ما كيحترموش يعني يا غتنفي يا غتقول لنا ودي راه بصح هاد الشباب كاع ما تيحترموا لي تراديسيون غتقول لنا لا الشباب باقيين تيحترموا لي تراديسيون يعني ما تناقش لي الفكره ديال واش خصنا نحترموا واش ما خصناش نحترموا لا يعني نتمنى تناقش هذاك خاص شويه تناقش ليسونسيال سي لا ريداكسيون دان تكست اوكي اللي غيكون ارغيومونطاتيف بطبيعه الحال غادي يكون فيه لو بوين دو فيو ديالكم لي زارغيومون او لا وحتى دي زيكزامبل بريسي باش تكون الامور واضحه وهذا اللي كيتعلق بالتراديسيون ديجا خدمنا واحد هادي في الحصه تقريبا الثالثه ولا الثانيه خدمنا هاد واحد الموضوع اللي كيتعلق بالتراديسيون ونتمنى تكونوا شفتوا غتستافدوا منه بزاف باش تخدموا هذا الوغ حتى لهنا كتسالي لا سيونس ديالنا نتمنى تكون الامور اللي قلنا هنايا تكون واضحه كنتمنى لكم التوفيق